بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك. يا جماعة عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ يا رب يكونوا بخير ان شاء الله. النهارده روتيننا زي ما احنا شايفين. انا بقى خلصت شغلي وقلت بقى المية قطعة، قلت تعالي يا هيام بقى ايه نغسل المواعين. شايفين يا جماعة اهي. طبعا انا رحت ايه بقى، سمعت صوت الوز. عملت طبقين زي ما احنا شايفين. جبت حته سلك حلوه عشان بقى اخد راحتي بقى واشتغل براحتي بقى في الجو الحلو. والله يا جماعه الجو النهارده جميل جدا، تحس ان هو صيف. جبت بقى تطشين معاه، حطيت ميه هنا وميه اشرب فيها واشتغلت بقى غسيل في المواعين. اول حاجه انا عندي بحط يا جماعه كباب الشعر، عشان ايه؟ الحاجه النظيفه الاول طبعا احنا بنحطها. بنحط طبعا ايه، الحاجه الاول الكبابي. بنحط الكباب يا جماعه. حطيت بقى طبق وحطيت حبة صابون. المية من امبارح قطع فيه ماسورة هنا مكسورة عندنا، قلت بقى اغسل المواعين بقى. مسكت المواعين كلها وقعدت اغسل فيها. حطيت بقى حبة صابون بريل يا جماعة جميل جدا. همسك الكوابي دي بقى هغسلها غسلة النهاردة زي ما احنا شايفين. انا اي واحدة بنات من الشقة وقومي اشتغلي وقومي اعملي ما تقعديش. قمت والله يا جماعة خلصت حاجتي كلها في ساعة. يعني الشمس الجو لما بيكون حلو بيساعد الواحد، بيخلي الواحد اللي هو عايز يشتغل عايز يعمل. مسكت بقى الصينية، حطيت حبة صابون بقى واغسل فيها بقى جامد. محدش بقى يا جماعة يقول مواعينك ومش مواعينك. الحمد لله انا راضية بشغلي والحمد لله راضية بحاجتي. والانسان ربنا لما بيرضيه يرضى ربنا قسم وربنا بيرضي. الحمد لله كل ما انا بربنا اقول حمدك واشكرك يا رب، ربنا بيزيدني من نعمه. يا ريت نشكر بعضنا، نشكر نعم ربنا علينا يا جماعة. زي ما احنا شايفين بقى لازم بقى ادوس عليها جامد. غسلتها بقى غسلة حلوة هشطفها. طبعا انا عندي جردل حاطه فيه يا جماعة، حاطه عليه الصينية هنا بصفي عليه. همسك بقى الكباب دي تغسلها كوباية كوباية بقى، وهدوس على السلكة جامد عليها. الواحد يا جماعة نور ربنا مفيش احسن من ربنا. لما الواحد بيقعد بره بيشوف الحاجة يغسلها كويس. جوه طبعا ضلمة مش زي بره، على نور ربنا تشوف الحاجة تغسلها كويس. شفت بقى بالسلكة ان انا ادعك الحاجة بالسلكة. اي واحدة بقولها قومي اتنشطي قومي شوفي شغل بيتك، بلاش قعدة الستات، ما بتجيبش حاجة قعدة الستات دي يا جماعة. الواحدة تشوف شغلها وتخلص حاجتها. مسكتها حتة حتة بقى اغسل فيها الكوباية. على فكرة يا جماعة انا هشطف البتاع ده تاني، يعني انا شطفته وان شاء الله هشطفه تاني، يعني عشان الصابون ده لو حد سألني انا هشطفهم تاني. قبل ما بجيب الماعون اي حاجة بشطفها في الحنفية قبل ما انا استعملها يا جماعة. يا ريت نتعود نعمل الموضوع ده. انا هنا قاعدة في البرندة بتاعتي بره زي ما احنا شايفين يا جماعة. همسك الصينية دي برضه هغسلها غسلة حلوة. نستفيد من وقتنا يا جماعة، يعني كل واحد يستفيد من وقته. وان شاء الله هعمل لكم روتين. انا باكل الطير ان شاء الله، وهوريكم حاجة. لو اي حد عنده طير هقول له نعمل ايه مع البط، هنأكله ايه. وفي حاجة هوريها لكم بقى اختراع في ناس كتير عارفاها ان شاء الله باذن الله هوريها لكم قريب في اقرب فيديو.
كده يا جماعة انا خلاص خلصت المواعين دي كلها، وخلصت بقى الكباب الاول، وبعد كده قلت لما بقى دي اخر مواعين دي خلاص بقى انا خلصت مواعين الكباب، ودي كان فضل الحلل دي معايا. طبعا انا غسلت بقى وغسلت كباب الشاي وبالتنكات وكله، بس انا محبش اطول عليكم الفيديو يا جماعه لان انا قعدت في المواعين اكتر من نص ساعه، فاهمين يا جماعه؟ عشان كده انا ما طولتش الفيديو. انا بقى كده بغسل الحله ديت في الطبخه فيها. البوتاجاز بتاعي يا جماعه بيجيب بتاع اسود، وبقى برضه بيجيب الراجل يسلكه وبيعمل تاني، مش عارفه اعمل ايه فيه. وغسلته، مع ان انا غسلته ميه سخنه برضه بيعمل تاني. والله يا جماعة الجو جميل جدا جدا ما شاء الله، الشمس حلوة كده ودافية. اني كانت الشبورة الايام اللي فاتت بتطلع الشبورة يا جماعة يعني حوالي الظهر، كانت هنا عندنا بتطلع الظهر. النهاردة اول يوم ان الشبورة بتبقى حلوة كده وطالعة وجميلة. اول ما صحيت كده الفجر ببص على، انا كل يوم الحمد لله بصلي الفجر حاضر، بيبتدي يوم من الفجر. صحيت كده بصيت لقيت مفيش شبورة، فرحت جدا قلت الحمد لله يوم هيبقى حلو النهارده. كل يوم يا جماعة يوم حلو علينا، ده بيعدي احنا علينا كويسين، احنا وبيتنا واهل بيتنا. بالله عليكم يا جماعة ما تنسوش الاشتراك وتفعيل الجرس، بالله عليكم مشاهدوا القناة، بالله عليكم محدش يتخطى الاعلان، عشان بالله عليكم نفسي القناة بتاعتي تكبر، نفسي والله يا جماعة القناة بتاعتي تكبر والله. زي ما احنا شايفين كده انا بقى بغسل الصينية الدفاع كده يا جماعة اهو. انا بغسل بقى دي على فكرة يا جماعة صينية دفاع، بس طبعا احنا السلكة احنا مصريين بنحب نغسل بقى في المواعين. يعني محدش يقول دي محروقة مش محروقة، طبعا كل بيت فيه اثارات زي ديت، محدش يقول لا، كل بيت يا جماعة فيه اثار زي ده. يا جماعة طبعا انا دي هشطف ان شاء الله، هحط غلوة مية وهشطفها. اغسل بقى المعالق والشوك زي اي واحدة مصرية على فكرة يا جماعة. دي كان فيها بيض امبارح كنت عاملاه، وبرده الطاسة دي ديفال يا جماعة. اهم حاجة المواعين يكون نضيف يعني من جوه. السواد ده عندنا كلنا اكيد، يعني كل واحد عنده اثار زي دي طبعا. والله يا جماعة لما ربنا يكرمني ان شاء الله باذنك يا رب، انا يعني هغير مواعيني دي ان شاء الله، لان ديت من المواعين اللي بحبها، هجدد في مواعيني ان شاء الله باذن الله. يعني ان شاء الله ربنا يكرمني، بدعي دايما يا رب يا رب. انا والله يا جماعه كل فيديو بقول الكلام ده، داخله على سنتين ان انا القناه بتاعتي تعبت فيها تعب كبير قوي. بالله عليكم اللي يشوف القناه اول مره يشترك، بالله عليكم يا جماعه ما تخطوش الاعلان كده. خلاص انا بعمل خلاص. مسكت برضو بعدها بعد ما خلصت المواعين مسكت الفرشه اللي احنا بناكل عليه، انا عندي فرشه بحطها هناكل عليه، حطيت حبه كرول وشويه قرل، تسيبيها كده ساعتين او ساعه، بسم الله ما شاء الله يا جماعه تنضف ما اقولكم. بس اهم حاجه الكرول عشان بينضف الحاجه وبيطلع اي حاجه وسخ. طبعا الاكل ده بنحط الفرشه بينزل عليها لحمه، بينزل عليها حاجه، بينزل عليها وساخه اهو يا جماعه. طبعا ده كان عندي كان فيها رز، تعالى يا مان زي ما شايفين يا جماعه. جبت الحله دي بقى وغسلتها غسله حلوه. دي بقى خلالكم بسم الله ما شاء الله، دي كان الرز فيه حبه رز شطوا فيها، اغسلها بقى غسله حلوه. مسكتها على الارض بقى عشان البتاعه تشط. كل ما انا بعمل
بيتهز، مسكتها بقى في الارض. كانت في دبانة رخمة يا جماعة، حشرة رخمة معايا طول ما هو عينه، حتى هتظهر معايا في الفيديو. مسكتها بقى لحد غسلتها غسلة حلوة